أمراض الفم والأسنان قد تكون قاتل صامت. وهون مش راح أحكي عن تأثير الأمراض المباشرة على صحة الجسم، راح أحكي إنه أمراض الفم والأسنان والتهابات اللثة الشديدة تؤدي عادة إلى حدوث مشاكل في التنفس وحدوث مشاكل في التهابات الحلق واللوزتين والشعب الهوائية. يعني ممكن يكون الشخير واضطراب التنفس ناتج من أحد أسبابه عن عدم اهتمام بالعناية بصحة الفم والأسنان، لأنه البكتيريا الموجودة في الفم والحجرة الفموية قد تكون هي السبب الذي يؤدي إلى حدوث التهابات الحلق واللوزتين المتكررة، وبالتالي تضيق مجرى التنفس، وبالتالي حدوث الشخير، ويمكن أيضا أن يتطور الموضوع إلى انقطاع التنفس الانسدادي. يعني أمراض الفم والأسنان هي بوابة لكثير من الأمراض، وقد تكون في حالة الشخير وانقطاع التنفس الانسدادي قاتل صامت. يعني إذا بدك تحل مشكلة الشخير، واحدة من المشاكل تعالج مشاكل الأسنان.